انتهت المذيعة كارلا من اللقاء المتوتر مع مسؤولي مطار دنفر الجديد. لم يكن لقاء جيدا بأي حال من الأحوال. وهنا التفتت إلى المصور وقالت له: هؤلاء القوم يخبئون شيئا ما، وبالأخص الأنفاق أسفل المطار، ولا بد من معرفته. توثر المصور المرافق لها وهو يتابع ببصره كل تلك الرسومات والتماثيل البشعة في كل مكان حوله. وهنا تناهى إلى مسامع الفتاة صوت تأوهات خافتة تتبعتها، والمصور مشغول بجمع أدواته. وكلما اقتربت من المصور زاد توترها. إنها تأوهات شخص يتألم بعنف أو يتعرض لعذاب شديد. وهنا رأت ما يبدو وكأنه باب مخفي خلف تمثال أثري بشع يشبه الشيطان، فاتجهت إليه دون تردد وفتحت الباب. وهنا اتسعت عيناها في رعب شديد من هول ما رأته الفتاة، ولكن يدان أطبقتا على فمها وأنفها بسرعة بالغة بمنديل ذو رائحة نفاذة، ثم انتهى كل شيء. فما الذي رأته الفتاة وأرعبها بذلك الشكل المخيف؟ وما هو سر ذلك المطار الملعون؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مطار دنفر من أشهر مطارات الولايات المتحدة الأمريكية، والواقع بولاية كولورادو، وهو من أكبر المطارات في أمريكا الشمالية، ومساحته تقريبا 140 كيلومتر. ويتميز بتصميم سقف أشبه بجبال الروكي الشهيرة المغطاة بالثلوج، وذو تكلفة هائلة تتخطى حتى ميزانيات دول كاملة. ذلك المطار أثار ضجة كبرى منذ إنشائه الغير مبرر، وبالأخص وأن مطار ستابلثون كان يعمل بشكل ممتاز، ولكن تم الاستغناء عنه ولأسباب مجهولة تماما، حيث أعلن المجلس الإقليمي بشكل مباغت عن إنشاء مطار ضخم عام 1989، وكل ذلك بإشراف رئيس بلدية مدينة دنفر السيد فيدريكو بينا. ولكن بشكل غامض تولى من بعده شخص آخر، وهو العمدة ويلينغتون ويب. والأكثر غرابة هو تولي مصمم آخر غير المهندسين الأصليين وبشكل مفاجئ، وهو السيد كورتيس دبليو فينترس. ومنذ بداية المشروع وهناك تكتم شديد على كل شيء، بالرغم من أنه مجرد مطار مدني عادي، وليس من المنطقي أن يحاك حوله كل ذلك الظلام والغموض. والأغرب هو التكلفة الهائلة وقتها، والتي تخطت حاجز $4 مليارات. عندما تم بدء العمل تم إنشاء 5 مباني كحجر للأساس، وبالرغم من اندهاش البنائين من تلك المباني وانعدام منطقيتها بالنسبة إلى مطار مدني، إلا أن المصمم أصر تماما على استكمال البناء، وبالرغم من استصدار قرار بهدم المباني من لجان هندسية إشرافية، إلا أنهم فوجئوا بقرار استكمال بناء المطار فوق هذه المباني ال5.
وإلى الآن لم يتم معرفة الغرض من هذه المباني المدفونة أسفل المطار. وكلما طرأ إلى السطح أي سؤال يخص ذلك المطار العجيب تتصاعد موجة هائلة من التعتيم الإعلامي عنه. ولقد أثار ذلك المطار العجيب غضب الناس من تكلفته الهائلة المبالغ فيها، ولكن ما أثار حفيظتهم بحق هو الموقع العجيب لذلك المطار، حيث أنه على عكس المطار القديم لا يوجد بمدينة دنفر، بل تم بناؤه في عمق الصحراء وعلى بعد 40 كيلومتر من المدينة. الغريب هو مسار الطائرات التي تتحرك من المطار وإليها، حيث أنه يتخذ مسار الصليب المعقوف. أما الأكثر غرابة هو أن للمطار 4 مسارات فقط، بالرغم من عدد الطائرات الرهيب. عند إنشاء ذلك المطار تم إنشاء نصب مميز لذلك المكان، مثله مثل أي منشأة جديدة تم افتتاحها. ولكن المثير بشأن ذلك المطار هو التمثال المرعب الذي تم إنشاؤه على مدخله كواجهة له، وهو تمثال على شكل حصان ماسوني يدعى بلوسيفر، وهو تمثال سيء السمعة إلى حد كبير، حيث قام الفنان لويس خيمينيز بصناعة ذلك التمثال بناء على تكليف من الحكومة إلى عمدة دنفر، والذي يبلغ طوله 32 قدما. والعجيب هو مذكرات ذلك النحات الذي قال بأنه لم يتدخل مطلقا، وشعر وكأن إلهاما دفعه دفعا إلى صناعة ذلك التمثال المخيف. وقيل بأنه تحول من الحماسة لذلك التمثال إلى اكتئاب شديد، حتى بدأ يتصرف بشكل عدواني تجاه تمثاله المخيف، وسقط رأس التمثال فجأة على قدمه وقطع شرايينه حتى لفظ أنفاسه الأخيرة بالمستشفى وهو يحذر من ذلك التمثال. من بعده تولى ابنه استكمال ذلك التمثال حتى اكتمل شكله أخيرا، وهو يبدو على هيئة حصان كبير ذو عينين عاديتين، ولكنه يتميز بلونه الأزرق وعينيه التي تتوهج كل ليلة باللون الأحمر. وقد تم تسميته باسم لوسيفر، وهو الشيطان الأزرق، وأسماه السكان باسم حصان الشيطان. وقد تم إخفاء ذلك التمثال لسنوات طويلة، حيث ظهر فجأة كواجهة لمطار دنفر عام 2008، وقد أثار موجة كبيرة من الفزع بين السكان، وخاصة عندما تتوهج عينيه بذلك اللون الأحمر المخيف كل ليلة. ومن عجائب هذا المطار هو بهو الاستقبال، والذي يسمى بالقاعة الكبرى، وهو نفس الاسم الذي يطلق على قاعات المحافل الماسونية العالمية. والأغرب من هذا كله هو اللوحات المرعبة في كل مكان هناك، مثل لوحة نهاية العالم التي تصور أن البشرية ستعاني من حروب وويلات رهيبة ستؤدي إلى موت المليارات، وبعدها سيأتي المسيح المخلص الذي سينقذ البقية الباقية، وسيعم السلام كل أرجاء الأرض. والكلمات المتناثرة على الجدران هنا وهناك مثل كلمات العنف، الحرب والموت. ولوحات أخرى بها جندي نازي يقتل مجموعة من الأبرياء، ولوحة أم تكلا تبكي وهي تحمل رضيعها، وصور أسلحة وسكاكين مرعبة للغاية. أما الأغرب بحق هو لوحات ترى بها مخلوقات فضائية ومخلوقات جوف الأرض وتماثيل شيطانية بكل مكان،
وبالأخص تمثال الشيطان أو الجروجولات، وهو يخرج إليك من حقيبة سفر وينظر إليك بنظرة مرعبة. وتنتشر بجدران المطار وعلى أرضيته نقوش غامضة ماسونية تعبر عن أحداث ماسونية وفرسان الهيكل والعهد القديم والعهود بين الدجال والشيطان. وهناك أيضا رمزين كيميائيين للذهب والفضة، وهما رمزا القوة عند الماسونية، وأيضا رمز فيروس سي الوبائي الذي تم الاعتراف فيما بعد أنه فيروس مصنع ومات بسببه الملايين من البشر. فما هي علاقة ذلك المطار باسم ذلك المرض؟ ولكن كل ذلك لا يساوي شيء أمام أنفاق ذلك المطار التي تعد بحد ذاتها لغزا كبيرا لم ينجح أحد بكشفه مطلقا. وعندما حاولت مذيعة من إحدى القنوات صبر أغوار ذلك المطار وأنفاقه السرية، فوجئت بأن العمال أسفل المطار يرتدون أقنعة عجيبة تشبه الفضائيين، والجميع يتكتم تماما، بل وتم أخذها في رحلة ذات مسار معد مسبقا متجنبا مساحات ضخمة للغاية من تلك الأنفاق، ولم يجاوبها أحد، ولكن الشهود قالوا بأنها خرجت على حمالة وهي بحالة هستيرية بشعة، والمصور يجري من خلفها وكانت تصرخ بأن الشيطان امتلك روحها. وإلى الآن لم يتم إصدار أي بيان رسمي من المسؤولين عن المطار الملعون بشأن أسفل المطار، غير أنها مجرد مجموعة أنفاق، ولكنهم لم يفسروا لماذا تبدو أنفاقه على شكل الصليب المعقوف النازي. ولكن المفاجأة الكبرى هي خروج بعض العلماء بتصريحات صادمة بأن أنفاق ذلك المطار هي منطقة تجارب، وعلى رأسهم العالم فيل شنايدر الذي أكد بأن المباني الخمسة تم ربطهم ببعض عبر شبكة أنفاق سرية، وأنه هناك شبكة تقارب 14,000 ميل من الكابلات الكهربائية، وأكد بأنه تجري هناك تجارب غامضة أدت إلى نشوء موجات من الطاقة الكهرومغناطيسية التي يتشبع بها أسفل المطار، وقد آذته هو شخصيا. وقد تم تسريب وثائق بأن أسفل مطار دنفر ما هو إلا مخبأ معد للكوارث الكبرى. الغريب هو شراء الكثير من عظماء العالم مكانا أسفل المطار، مثل الملكة إليزابيث وابنها الأمير تشارلز والعديد من الرؤساء. وقيل بأن أسفل المطار قاعدة سرية فضائية مثل القاعدة 51 التي تتخصص في دراسة الفضائيين، وخاصة عندما تم التبليغ عن رؤية أطباق طائرة بالقرب من المطار عام 2018. وبالمناسبة هذا المطار يقع بجانب مقر قيادة الدفاع الجوي لأمريكا الشمالية، والذي قيل بأنه مسؤول عن استكشاف الفضاء. وكأي منشأة أمريكية فلا بد من وضع شيء يدعى كبسولة الزمن، وهي تحتوي على وثائق ورسائل يتم فتحها بعد مئات السنين، ولكن عندما تم فتحها وجد مكتوب عليها الآتي: سيفتح هذا المطار بتاريخ 13 سبتمبر 1994، وعندما يفتح سيكون هناك سر كبير تحتها، وسيكون رسالة وذكرى لسكان كورولادو عام 2094. وفي ختام الرسالة شعار الماسونية وهو الفرجار، وتحتها كتبت بإشراف لجنة مطار العالم الجديد وممول مطار العالم الجديد.
وهي لجنة مجهولة تماما، بحث عنها العديد من الناس ولم يجدوا لها أي أثر أو أي وثائق تثبت وجودها. فمن مول ذلك المطار ودفع $4 مليار كتكلفة؟ وأخيرا، ما هو السر الكبير الموجود تحت مطار دنفر؟ ولماذا سيكون ذلك المطار رسالة وذكرى لسكان كولورادو؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع قناة ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.